انشقت. احنا بقى عايزين نعمل ايه؟ روح ما بين الشيوخ المصرية والشيوخ الحرم المكي. فلولا إن كنتم غير مدينين. ما شاء الله جايبه بالظبط. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. السلام عليكم ورحمة وعليكم الله. السلام. ازيك؟ عامل ايه؟ الحمد ايه لله. الأخبار؟ الحمد لله. الشيخ عبد الباسط ما شاء الله عليك. الله يكرمك، جزاكم الله خير. الله يكرمك، جزاكم الله خير. سمعنا حاجة لعبد الباسط تاني كده. أنا سمعتك اتشديت فقلت اجي واقعد جنبك. سمعني كده تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. ما شاء الله ما شاء الله. ده الشيخ عبد الباسط. بص تيبيكال ما شاء الله الله عليك. يكرمك. احنا بقى عايزين نعمل ايه؟ روح ما بين الشيوخ المصرية والشيوخ الحرم المكي. فنسمعك بقى ايه شيوخ الحرم المكي وانت تقلد برضو كذا حد يعني من المصريين غير عبد الباسط. تمام؟ ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ما شاء الله. شو سمعنا بقى بارك الله فيك. ربنا يخليك. سمعنا بقى الشيخ المنشاوي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله ما شاء الله. احسنت. هات بقى انا بقى اسمعك الشيخ ياسر الدوسري. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. ما شاء الله، الله يبارك فيك. أنا دلوقتي بقى أسمع لك حاجة للشيخ مصطفى إسماعيل. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا. ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الله، اللهم بارك. أنا بقى هسمع لك الشيخ عبد الرحمن السديس. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. ما شاء الله، جايبه بالظبط. ربنا يخليك. ما شاء الله.